السلام الفيض ما شكره وعرفانا للحرب يا اللي ما خلت طوارق بدر بن عبد الله اللي علي شانه قدي هرياه وحول الله وتوفيق من كان بالشوط مع جهز اكفانه ما عاد بهجاسه وفله وترويقه هذا السنة زاد ناره وبرز اعلانه والعام ذوقه من الملح تذويقه قرمان يبايره جل ميدان بزيانه عينه على الفوز لو كثروا عشاشيقه يا من لقلب من تصافك فيها قيفانه صفقه الدلي عيل من كثروا عشاشيقه الزخ الشعر قام يحد الخفاق للحانة يوم النجم أذبح الدقة دواقيقة يوم أنك للسراضة ويل مسكانة وقه وجي صرف دلاله وباريقة يا اللي تجون المزايا معكم أمانة في مطلق فانكم السكر مناطيقة سلام الفيض من شكره وعرفه ابن عبد الله اللي علي انشانه قدي هرايا وحول الله وتوفيقه احوي مضيم مجود سلم جدانه عليها ربي وما قالوا ما خالقه وده على الصبر والميدان ميدانه يشتال حر تحرر غم سابقه مكان بالشوط مع جهز فانه ما عاد بجلسه السنة زاد ناره وبرز اعلانه والعام ذوقه من الملح تذويقه قرمان يبايره جل ميدان بزيانه عينه على الفوز لو كثروا عشاشيقه مساق صفر العدو تكحل اعيانه فرغنها من سطر راسه صناديقه الواحد من مجمز نوريانه راعى النظر ينتدح شمه والارقاب عريانه وسمه اله وخشمه فيه تذنيقه تصويره بدعبه الخلاق سبحانه واللون يشلع فوادك من معاليقه حبك هوا في يد امه بعجلانه ناشش ويات حراق وزان تنسيقه على جنبها قبيله حرب طربانه جمع من الصدر والحمية الروس مليانة والصعب ما هو علينا صعب تحقيقه يا من لقلب انت صافك فيه قيفانة صفقة الدلي عيل من كثرة وشاشيقه زخارة فوقها لطي شرطانة قلبها كل غبر يابس الريقه الشعر قام يحد الخفاق للحانة يا من نجم دواقيقه يوم انك للسراضة ويل مسكانه والقه وجي صرف دلاله وباريقه يا اللي تجون المزايا معكم امانه في مطلق فانكم السكر مناطيقه سلام الفيض من شكره وعرفانه للحرب يا اللي ما خلت طوارقه قدر ابن عبد الله اللي علي انشانه قدي هرايا وحول الله وتوفيقه احوي مضيم مجود سلم جدانه عليه ربي وما قالوا ما خالقه وده على الصبر والميدان ميدانه يشتال حر تحرر غم سابقه مكان بالشوط مع جهز الفانه ما عاد بجلسه فله وترويقه هذا السنة زاد وابرز اعلانه والعام ذوقه من الملح تذويقه قرمان يا بايره جل ميدان بزيانه عينه على الفوز لو كثروا عشاشيقه مساق صفر العدو تكحل اعيانه
عندك من معاليق حبك هوا في يد ما هي بعجلانة ناشاش ويات حراق وزانة سيقة على جنبها قبيلة حرب طبانة جمع يا عدل طريق السهر ويعيق من السطر والحمية وسم ريانة والصعب ما هو علينا صعب تحقيق استخروا يا هل الصهر النظيرة وابعدوا عن برق المزنة ومها قدمكم شهلا مثل نشط الذخيرة هجمة تسلم يمين اللي قناها يا بدر سيرتك ما هي بيسيرة صفحة تملى عيون اللي قراها باسم سكر الجزيرة والقبائل وجهت يمه اخطاها والغدا صهد مثل جمر السعيرة كل قام في المفاخر هاتباها استخير وقاهل الصفر النظيرة وابعد عن طارق المجنة وموها الغياب احيانا من حسن البصيرة قبل لا تصل العلوم منتهاها دايخ خطف بصارك من اول بذيرة خلوا الحب وصريح مستواها قبل تسلم يمين اللي قناها جابها اللي قدرته ما هي قصيرة ينطق الكلمة ويا دف وحماها تعثى بالمال ما حس مصيرة واللي قال لي تعجبه راح وشراها يجذب الطرق سناها حط مرقعك على الكبد الضريرة لا تبين قيضها هذا دواها حط مرقعك على الكبد الضريرة لا تبين قيضها هذا دواها خل حسدك يبيحون السريرة لا تداريها ولا تكسب رضاها خل من فيها من الموضوع غيرة لو تردها الداجمة يقطع ضماها وابشر بصف يجي فالنطحنا يقوم بيحنا خفاها والجبال اللي مراقيها عسيرة فضربنا الراية فرقنا حصاها فتكبر خصمنا حسنا مريرة وانتكبر حبته جبنا رحاها كم نطحنا هجمتي قوم الخطيرة لين فرت من خلاها في خلاها لين فرت من خلاها في خلاها سمرت نحذاها صوت الداعي باسم سكر الجزيرة والقبائل وجهت يمه اخطاها والغدا صهد مثل جمر السعيرة كل قام في المفاخر هاتباها استخير وقاهل الصفر النظيرة وابعد عن طارق المجنة وماها الغياب احيانا من حسن البصيرة قبل لا تصل العلوم المنتهاها لا يخطف بصارك من اول بذيرة خلوا الحب واصير مستواها قبل تجبر لا تفكون الجبيرة كم تراح سنونها تاكل جماها قدمكم شلم مثل مشط الذخيرة هجمة تسلم يمين اللي قناها جابها اللي نظرته ما هي قصيرة ينطق الكلمة ويا قف وحماها تعثى بالمال ما حس مصيرة واللي قل لي تعجبه راح وشراها يجذب الطرق سناها حط مرقعك على الكبد الضريرة لا تبين قيضها
الله وزاد الله حط مرقعك على الكبد الضريرة لا تبين غضها هذا دواها هل حسدك يبيه نسريرة لا تداريها ولادك سمر ضاها هل من فيها من المضوع غيرة لو تردها الدائمة يقطع ضلاها وابشر بصف يجي من كل ديرة قوة محد يوقف نحاها طحنا القوم بيحنا خفاها والجبال اللي مراقيها عسيرة فضربنا الراية فرقنا حصاها فتكبر خصمنا حسنا مريرة وانت كبر حبته جبنا رحاها كم نطحنا هجمتي قوم الخطيرة لين فرت من خلاها في خلاها لين فرت من خلاها في خلاها يا بدر ابن عبد الله مساء الخير والناموس يا نسل الرجال اللي ثمينا ما عدنها ضباعنا هالوقفات يوم الحياة طقوس حرايب صفر انت قل كم بودي يا الهند دهنها ابا صف على المفرد وللجل من هالبوس وصف الرع الصنف الحقيقي تحسنها وانا للصهر تفكير بالي مع الهجوس عطيت المعاني حقها يا مثمنها اكبر الصناقر مسحة الكف وبلاموس ما تحتاج للتحليق واللي يزينها اطوال اللحية اللي كالقوس عرام الخدود بزود اللي تفطنها وذان الطياح تقول مرتوبه بدبوس على صدوغها للي من الجنب عينها وتل الرقاب الجرد تشكي ثقال الروس تقل الرفع مروح عقب مطمنها تلاعب مشاربها طبيعي ما جاه مسوس ما هي للعبث خلال وبر عند حقنها عراقيبها فيها انهزع عروي كوس نوادي الوصوف ويا عسى الله يحصنها تشوف مذان بنونها شعلة الفانوس من يسارها لجت تلذع وبيمنها وبرها حرش فهق ظهرنا بيت نسنوس تناسق خوات وجل رب مكونها ترى وجع على القعدات قلت العاب المنكوس حساس صملة وضرب فلوس عيون البل اللي بالمزادات يضمنها تقبل تحياتي عسى فالك الناموس من الشاعر اللي حبك تلقى في يتقنها يا بدر بن عبد الله مسى الخير والناموس يا نسل الرجال اللي ثمينه ما عدنها ضبعنا هالوقفات يوم الحياة بغوص حرايب ونجد معانك بالملح دخنها صياح دراه قفر ما يبغى عزوز فصفر انت قل كم بودي يا الهند دهنها ابا صف على المفرد وللجل من هالبوس وصف الرع الصنف الحقيقي تحسنها وانا للصهر تفكير بالي مع الهجوس عطيت المعاني حقها يا مثمنها اكبر الصناقر مسحة الكف وبلاموس ما تحتاج للتحليق سعر الخدود مزود للي تفضل
بطنها واذان الضياح تقول مرتوبه بدبوس على صدوغها للي من الجنب عاينها وتل الرقاب الجرد تشكي ثقال الروس تقل الرفع مروح عقب مطمنها تلاعب مشاربها طبيعي ما جاه مسوس ما هي للعبث خلال لبر عند حقنها عراقيبها فيها انهزع عراويكوس نواد الوصوف ويا عسى الله يحصنها تشوف مذان بنونها شعلة الفانوس من يسارها لجت تلذع وبيمنها وبرها حرش فهق ظهرنا بيت نسنوس تناسق خوات وجل لرب مكونها ترى وجع على القعدة تقل تلعب المنكوس حساس الموده لا ندبها يجننها ما جات هدايا جات بصملة وضرب فلوس عيون البل اللي بالمزادات يضمنها تقبل تحياتي عسى فلك الناموس من الشاعر اللي حبك تلقى في يتقنها عقب بارس هلا وانخف والدراجة حرارة اقربي عيون شعري وابهقي عيون خلي من يبشرني بمساء ليلة واعطيها البشارة ولا في مجهة من اي حد في المدينة يا مظلي يا خوي دقس الفجاب ثم شب الزقارة وانت عديت البدايع والهضاب الحمر قلي صاحبك رحال لا يمكن يقيم باص طحارة ما يدوج فالحواير غير ابو قلب متدلي لو عطيتني على بحر خليجك في العمارة بعد ربع يوم اغادرها ولاجلس في محلي دام الاستقرار للماء يجعله ضد الطهارة دام تكرار وجهي بدل العشرة تغلي يا محد الحرار اشقر ما يطول دياره اتركوا شخصا مجلي عمره بالايام جلي يا لخلوها قبل مده وكبرها العباره لين صارت من تجلي في تجلي في تجلي بعد ما قفل ملف القلب هو حدد مساره والتفت للنظم واول ملحمه في الحرب يلي ساقر صفر تنومس حربه وتفوز بجداره خلقت الله ما لخلقه ربع ملي نص ملي هالاشاره واضحه يا كثر غلي على العبث ولا ضرة تغلي المهم الحربي اللي سجل اسمه في الصدارة واحد ما هو مثل شرابة خلاه يولي وقفته في عام الأول دبلت سعر الحوارة يدري اللي في رماحه ويدري اللي في حوالي الغرضة والضباعين ارهجوا نجد بجساره مجدهم يوم تقصى وش عد وش خلي شخص مجلي عمره بالايام جلي قال خلوها قبل مده وكبرها العباره لين صارت من تجلي في تجلي في تجلي بعد ما قفل ملف القلب هو حدد مساره
لون الشفق كان احرق بنا نمنا الخلان فنجاله لا عرضت فالمنصة الرئيسية راع الحسد شره موته وسلاله قدامها بدر بن عبد الله الحربي وما حازم من قبيلة حرب تبراله في محفل الله على الناموس والطاله فالفاخر من المديح تشوف منزاله في ساعة الشده فالموقف الرسمي بشتر
جاكم اللي حرك بنوك وخزاين حطم اللي من سنين تجمعونه والسعد في بدر دام الحظ زاين لارتك شال الثقيلة في امتونه جاب صفر سعرها يبني مداين وصفها يصعب على اللي يصفونه تقدم فالمواقف كل نادر فالمجالس كل ما يذكر لباكم شاش راسي زحازي حان وادر وبالصياد كل ما شارك حداكم يرهق خصامه ولا طاولة قادر يرهق خصامه ولا طاولة قادر يا قبيلة حرب يسعد لي مساكم اي تقدم بالمواقف كل نادر المجالس كل ما يذكر نباكم شاش راسي الزحازي I'm gonna go.
أشباه، من ذا يساوي أرضه وسماه، فيه بنى الرحمن بيتا للهدى، لا بيت يهوى العالمين سواه. من مهده انطلقت رسالة أحمد، والله يختار الذي يرضاه. هذا الفخار، هذا الفخار، فلا تلم ترنمتي روحي وما ملكت يداي فداه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله مولي الجميل واهب العطاء الجزيل، أجود من أعطى وأصدق من أوفى، نحمدك اللهم ما همع سحاب ولا مع سراب، واجتمع أحباب وما قرئ كتاب. الحمد لله القائل في محكم التنزيل، أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت. والصلاة والسلام على المبعوث رحمة وهداية للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن اتبعه بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، الضيوف الأكارم من أصحاب سعادة وشيوخ ورجال أعمال وملاك إبل وأدباء وشعراء وإعلاميين ووجهاء والضيوف جميعاً، أسعد الله جميع أوقاتكم بالخير واليمن والمسرات، وأهلاً ومرحباً بكم في ضيافة رجل الأعمال بدر بن عبد الله الضبعاني الحربي، والذي يحتفل وإياكم هذا المساء بمناسبة مشاركته بمهرجان الملك عبد العزيز طيب الله ثراه بلون الصفر فئة 80. نسأل الله سبحانه وتعالى له التوفيق ولجميع زملائه ملاك الإبل. الضيوف الأفاضل، يلقى هذا الموروث وهذا المهرجان دعماً واهتماماً من حكومة مولاي خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز آل سعود، وسمو ولي عهده الأمين صاحب السمو الملكي الأمير محمد بن سلمان بن عبد العزيز آل سعود. هذا الموروث الغالي علينا جميعاً. الضيوف الأفاضل، مرحباً بكم على طيب اللقاء وسمو الأخلاق وكرم الرجال. ونستأذنكم الآن ضيوفنا الأفاضل لبدء أولى فقرات البرنامج الذي أعد من أجلكم بآي من الذكر الحكيم مع القارئ الأخ محمد بن بدر الضبعاني. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم، أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا، لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس
الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم صدق الله العظيم مرحبا بمقدمكم ضيوفنا الأفاضل ونبقى وإياكم الآن مع كلمة صاحب هذه الاحتفالية رجل الأعمال بدر الضبعاني فليتفضل مشكورا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أما بعد أيها الحفل الكريم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أهلاً ومرحباً بكم في الحفل المقام بمناسبة مشاركتنا في مهرجان الملك عبد العزيز للإبل النسخة السابعة يسرني أن أرفع شكري وامتناني لمقام خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز آل سعود حفظه الله ورعاه ولصاحب السمو الملكي الأمير محمد بن سلمان بن عبد العزيز ولي العهد رئيس مجلس الوزراء المشرف العام على نادي الإبل حفظه الله على الدعم السخي للإبل وملاكها من خلال إقامة مهرجان الملك عبد العزيز للإبل في كل عام كما أشكر الشيخ فهد بن فلاح بن حثلين رئيس نادي الإبل على جهوده المبذولة وحرصه الدائم على ظهور المهرجان في كل نسخة بشكل أفضل من خلال التنظيم المبهر والنجاح المتجدد في كل عام حضورنا الأعزاء سعدنا بكم ونشكر لكم تشريفنا ومشاركتنا في هذه الليلة أسأل الله التوفيق لنا ولجميع المشاركين كما أسأله أن يديم على بلادنا الأمن والرخاء وأن يحفظ لنا مليكنا وولي عهده والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته الضيوف الأفاضل حفلنا المبارك للشعر ومشاعر الشعراء حضورها في هذه الاحتفالية وأولى القصائد قصيدة ترحيبية بهذه المناسبة مع الشاعر والأستاذ متعب بن محسن الضبعاني فليتفضل مشكورا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله يحييكم جميع في حفلكم الليل هذا غير والميقاف غير ليل يسولف به على رؤوس الملا في محفل الليل الاعلى حث المسير لن اعتلى ثم اعتلى ثم اعتلى مجد الاكابر حازها الاسم الكبير ما حط له عن قمة المجد وكلا ولا يحب من الدروب إلا العسير إما يحوش الكائدة ولا فلا مثير في صمته وتصريحه مثير ريفن صدقانه ولخصامه بلا من طيب راسه صار لربوعه سفير بل ما قفل غصاب ما صد وسلا اللي ملك صفر يسر إن النظير ما بين دق ورق ورقاب وحلا رع النظر لا شافهم فكره يحير لا شاف وحده قال شايف هولا رع النظر لا شافهم فكره يحير لا شاف وحده قال شايف هولا يا مرحبا حيا الله الجمع الغفير مليون ترحيبه ومليون انهلا على افطاح الحيل وعيال البعير بالكرنفال اللي من الجمع امتلا حنا قبيله حرب لقر القرير
حنا قبيلة حرب لقر القرير، رجالنا من صغر سنه ما تلا إلا هل العوجة هل السيف الشطير، معطين أخونا ورع عهدنا والولا. سلامتكم. المشاركة الآن ضيوفنا الأفاضل، حفلنا المبارك للشيخ سعد بن بزيع بن ربيق، فليتفضل مشكورا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أبارك للشيخ بدر ووالده وإخوانه بهذا الناموس، والناموس القبيلتنا عامة، ورفع عقالي لهم تقدير واجب علي. يوم من كل الرقد وارتاح بفراشه، وانا الهوى جيس تنهشني تنهاشي، الله على اللي يهيض البال نشناشه، جيب مديله جديد وقيمته كاشي، اللي عطى الخط عجل وولع فلاشه، لمعة اسطبه تقل غليون حشاشي، من زين صوته ينعنشك بتنعناشه، صوته تقل من تخفى السر عن واشي، عمهوجة من عشقها حرقت جاشه، توصف على الهند ولا زين الأحباشي، من صاه بدر وبدر قد المطراشه، وهذا سبب جيتي وأساس مطراشي. رد السلام البدر بشعور جياشة، وحفله يشرف ورحب ماني مخاشي، يا مرحبا عند عيل مروي عطاشه، يقدم الهيل والزعدان وكباشي، مجده يشرف قبيله بعد ما حاشه، وابوه قدمه لدرب جزل الطيب حواشي، عرج الرخامه وعرج البخل مناشه، عبد الله بن علي للمدح شواشي. روس الضباعين ما هي روس من داشه، يوم الشوارب وبوقت الضيج كلاشي، احويم ظهل الظفر ما هم بهلاشه، احويم ظهر الظفر ما هم بهلاشة، شوكة نحور العدى من دون منقاشي، ويوم من كل عرض من خير تبواشه، حنا عرضنا بفهاقه للابواشي، لبسة احلى الزين كله لبس دشداشة، اللي يبى الفوز عنها الصبح ينحاشي، يا هم لالي ما خلت منه عرماشة، من شافها بالطريق الزين هشاشي، اللي نقوها كفوا ما هم غشاشة، أي كل منه انتقل ما جابت الحاشي، صفر تقول الشفق لقرب غطاشه، ومهجد الأردونه وابل رشاشي، بكرة اللي يعلن بفوزه على الشاشة، كل يطش الشماغ وقال له عاشي. بكره اللي يعلن بفوزه على الشاشه، كل يطش الشماغ وقال له عاشي، قبيلتي حرب للطالات شواشه. قبيلتي حرب للطالات شواشة، افعولهم من قديم تبرد ياشي، وبدر بدوي والبحر ما يقرب لطاشه، مدهاله من العريت المتن عكاشي، والذكرى المؤسس على من يطرخ قماشه،
وعين العلمنا غطى وعين الهفراشي عبد العزيز العدى هبلت من خراشه اللي حكمها حكم ما يقبل انقاشي وسلمان عينه ما تغضي له يرماشه عينه عن المملكه ما ترم شرماشي ويعيش منزاح عن الفقر وقشاشه برويه ولي العهد ننعم ونعتاشي برويه ولي العهد ننعم ونعتاشي والسلام عليكم. نواصل وإياكم ضيوفنا الأفاضل ومشاركة الدكتور مساعد المعمري فليتفضل مشكورا. أسعد الله مساكم بكل خير. على الله ثم على الله ثم على الله كل شان وحال وعليه تسند الدعوة من أولها لآخرها وعليها الاتكال الواحد المتفرد المتعال عليها الاتكال الواحد المتفرد المتعال وعالم ما تكن الناس في داخل ضمايرها أسالف في نهار النشر يوم الحشر والأهوال رضاه وجنته مع صفوة لأمه وخيرها وخير اللي قال ولا يحصل فيه ما ينقال بديعات البيوت اللي تبيض وجه شاعرها أنا لا من دعاني ما قفي ما في طولة بال طبيعة في من يملك طبيعة من يغيرها أحس بداخلي ما يشبه البركان والزلزال مشاعر تحتدم في خاف ديب الشعر صورها بيوت معمرين في بيوت تضرب الأمثال ما حنا من ملهمة البيوت اللي تكسرها بيوت معمرين في بيوت تضرب الأمثال ما حنا من ملهمة البيوت اللي تكسرها مثيلنا منولنا لها سطح القمر منزال وبها حرب العريبة سجلت غالي مفاخرها حروف الشعر باللازم مثل وبل المطر تنهال ولا يلهيني إلا يوم فوق الطرس حررها أسر بها الوفي وحط في قلب الردي والوال تغيظه للضغاين جعل ربي ما يكثرها وعلى الحفل الكبير اللي من أجله تقطع الأميال من البيت العتيق اللي الكويت وما يجاورها تحية المعزة والغلا والقدر والإجلال إبار اللي يثوع العود الأزرق من مكاسرها ويسبق من يعدل الراس من ثعلوبها فنجال جنى خولان من عشرة قرون وهو يصدرها ألا يا حفل حرب ألا يا حفل حرب ألا يا حفل حرب وحرب مكسبنا وراس المال قبيلتنا العظيمة حي ماضيها وحاضرها إلى من قلت حرب المجد يسجد هيبة وذلال ويركع تحت هامتها ويخضع تحت أوامرها ألا يا حفل حرب وحرب مكسبنا وراس المال
قبيلتنا العظيمة حي ماضيها وحاضرها إلى من قلت حرب المجد يسجد هيبة وذلال ويركع تحت هامتها ويخضع تحت أوامرها ما بين المسجدين الطاهرين أجيال بعد أجيال حماة السنة السمحة ومن يعلي منابرها عقيدة صافية ما تقبل التزوير والإضلال مصابيح الهدايا ما تجنب درب كابرها وفي نجد المسمى ننطح الخيال بالخيال ورهيفات السيوف اللي من الأحمر نعطرها على اللي يسبقن الريح بالقفاي والقبال مثل ضرب الصواعق بالوطا مضرب حوافرها أزحنا به أزحنا به جبال ما تزاح إلا بدحم جبال ما عدينا عليها توصف الحرب ومجازرها ولا من قلت ساير حرب وش خليت يا رجال نهارنا القبايل تفتخر بغلا سوايرها حفظنا به اسلوم المرجلة والطيب الأفعال ونقرب هالحقوق ودعوة البطلان ننكرها ولا مني ذكرت ويش يا العمري وعقب بلال ولا مني ذكرت ويش يا العمري وذخر بلال ذكرت المعجزات اللي ما حد يقدر يصغرها حماة المستجير وعون من شاف الخفاف ثقال ولو يبغى الجبال الراس ياهل اجلهم طيرها قبيلة حرب جاتك من حمية يا عريب الخال وتبي بكره تحذف الشمغ معساقت بوادرها ترى العقال قبيلة حرب جاتك من حمية يا عريب الخال تبي بكرة تذب الشمغ معساقت بوادرها ترى العقال لا شاشت ولا طاشت يجيها هبال يا حي هبال ربعي جعل ما تفنى ذخايرها فداك اللي يخو سامي يصر ريال فوق ريال ويصدعنا العلوم الواجبة لو هو يناظرها اخلقها الله حصالة يحط اموال فوق اموال ولا همه نواميس الرجال ولا يعبرها وفداك اللي تفاخر بالجنايز والفعول هزال كبيرات الاسامي في نظرنا ما تكبرها رمادة نار لا مزبن ولا منصة ولا مدهال ولا يا كثر شانيها ولا يا قل شاكرها وفداك اللي مسكر دونها الابواب بالاقفال يا ليته مات والابواب من دونه مسكرها ولو انه لربعه ما فعل ما يازن المثقال اللي منه تقاعد جاك من خبله يدورها وقفت ما قفى الابطال وانت السيد الابطال يا ذخر الشايب اللي سيرته محد يسايرها منفنا بالعلوم والسايدات المال ثم الحال ولا ياويل روحه من شق الدنيا وجايرها ولا عود مواجيب الرجال الصد والاهمال ابو بدر الوفي قدام تسند له يبادرها ألا يا بدر حرب اللي عليك تعلق الأمال ألا يا بدر حرب اللي عليك تعلق الأمال حمول أمالها تسند المثلك وانت قادرها وقفت الوقفها الجزلة وهقوة الرجال اجزال ومن راهن على وقفة بدر ما هو بخاسرها يا بدر العز قبل شهور شفت الماكر الدجال نجاحك يا ابن عمي واس من تبده وحافرها وعطيتك كلمتن تبقى بسمع الطايش المختال يلين انه يزوره للمقابر في مقابرها انا ما عيل لكن مرخي الهامه المنه عال وبه غلطه نمررها وغلطه ما نمررها أنا ما عيل لكن مرخي الهامة المنه عال
وبه غلطة نمررها وغلطة ما نمررها. وردي الحظ من طاح ابن حانا راح مال الثال نأدبه هل الزودات لعميت بصايرها. سلامتكم. المشاركة الآن ضيوفنا الأفاضل لشاعر يا أخوان الوقوف اللي هنا الله يعطيكم العافية الله يعطيكم العافية والله يحييكم باسم أبو عبد الله ساعدونا شوي اللي الربع هنا بشوفون. شاعر شرفنا من قبيلة الدواسر الشاعر تركي بن نيف الودعاني فليتفضل مشكورا. إلى من دعانا كل قرم وجانا الداع من الدين وسلوم العرب نجب الداعي وعلى دعوة من حرب جينا نهوم القاع على الزل والموكي تفرش لنا القاعي. سلام عليكم مساكم الله بالخير. الحقيقة لا يسعني في هذا المقام الكبير بأهله وضيوفه إلا أن نتقدم بجزيل الشكر والعرفان لأصحاب المكان على كرم الضيافة وحسن الاستقبال الغير مستغرب. الشيء الثاني يشرفني وبكل فخر واعتزاز أني أقف على منبر من منابر حرب حرب المجد في نجد حرب الأصالة والأدب وأنا أمثل قبيلة الدواسر خطلان ليدي ما عليكم زود امتيهت البكار وسامت عصا الجار. الحقيقة الفوز هو ذا الليل وانتو يا حرب فايزين الليلة بجميع من حضر من أعيان وشيوخ القبائل وهذا امتداد الماضيكم ومستقبلكم وفالكم الفوز والناموس. صلوا على النبي. باسم الدواسر هل الوادي كبار المقام قبيلة وسط نجد بنت قصورها أهل البلد والنخل والخيل وأهل الجهام ودايت الجار لمن مات من سورها. سلام يا حرب يا حرب الدول والسلام يثنى على صاحب الحفلة وجمهورها إعداد من طاف بالكعبة وصلى وصام وإعداد مزن النشت وانهل شختورها. يا بدر يا بدر يا بدر عبد الله عداك الملام اقولها والحضور تقول في صدورها مثلت حرب وتمثيلك على ما يرام شرفت في المقام وفزت بحضورها. بنيت بيت الشعر ومروبعات الخيام في صاهد منيف كل انسار في نورها وشعمت نار سناها باج وجه الظلام سود الليالي سناها باج ديجورها وقولت هلا مرحبا بضيوف حرب الحشام نسمع صداها من الضبعان وعمورها والعود الأزرق مع البن اليماني إشمام وعلى عيال الحجاير فاح تقدورها والعود الأزرق مع البن اليماني إشمام وعلى عيال العشاير فاح تقدورها وقرب صفر لها فزين بصمة إبهام بكرة تشوفونها إلى فك من تورها. إرقابها لمشت كانها إرقاب النعام سند الغوارب تفاهق مطلع ظهورها مقوسات الخشوم ونابيات السنام وسبالها لمشت تومي بخنتورها في عرضها لقبلت تشبه في عرضها لقبلت تقول عسكر نظام لا من عطل عاز قايدها ومامورها حرب جنبها للردات يوم ازحام من دونها في المعارك تفقد شعورها. حرب جنبها للردات يوم ازحام من دون هذا المعارك تفقد شعورها لم نشتبك في السماء جرمك والغمام ضربهم كم عقيد طاح من كورها من طاخ خلي عليها الطير في الجو حام واللي سلم علته ما فات دكتورها على ظهور النظوم كاظمات الجام قبيلة في الجزيرة ينعرف دورها على ظهور النظوم كاظمات الجام
قبيلة بالجزيرة ينعرف دورها، لا من غزو ديرتي يوم الجهل والقوام قدام تصلها ترسل لها سبورها. يوم الزمان المخيف ويوم مس الحزام فيما مضى وسنين وقل مذخورها، انتو هل الجود يوم الفقر فالناس عام، يوم العرب جودها من جود ميسورها. يوم الذويبي كريم الكف وابن الكرام، ما طاع ناس تعذلوا لا قبل شورها، في كلمته يوم قال وقولها بلا كلام، يرزقني اللي رزقها داخل جحورها. في كلمته يوم قال وقولها بلا كلام، يرزقني اللي رزقها داخل جحورها. ويا حرب يا اهل الثلاث المعجزات الاعظام، في صفحة المجد والتاريخ منشورها. ويا حرب يا اهل الثلاث المعجزات العظام، في صفحة المجد والتاريخ منشورها. دون الخوي والقصير ولابسات الثام، لسيق عطفة مزينها ومظهورها. دون الخوي والقصير ولابسات الثام، لسيق عطفة مزينها ومظهورها. يردون حوض المنايا مثل ورد الحيام، يا ويل من هو نهار الهوش بنحورها. ويروون حد بالسيوف اللي تقص العظام، ومشلشل اللازرق من كف ممرورها. تعرف مواقفكم في حرب ولا سلام، في ماضي الوقت والحاضر ومنظورها. تعرف مواقفكم في حرب ولا سلام، في ماضي الوقت والحاضر ومنظورها. انتو هل المجد والتاريخ واهل المقام، قبيلتن في المراجل طال تشبورها. والله لو قلت فيكم ما يفيد الكلام، عص القوافي لكم تبرك على زورها. والله لو قلت فيكم ما يفيد الكلام، عص القوافي لكم تبرك على زورها. أقف لكم وارفع عقالي بكل احترام، واثني سلامي على الحفلة وجمهورها. السلام عليكم. تستاهلون يا حرب. يا بنيف تستاهل، لك قعود من منقيت البوادر. انا مكلف، انا اللي عندكم راس مالي ولو الرجال، انا مكلفني والله ما يجيني، ما يجيني والله، ما والله ما يجيني علي الطراقلتار. يا حرب انا جاي مرحبا بكم ضيوفنا الأفاضل، ونبقى وإياكم مع مشاركة الشاعر عيد بن سمير البشري. مساكم الله بالخير جميعا. بكلم هلا أبارك الحرب وبارك الرجل الأعمال ورجل الأمجاد بدر الضبعاني، وأقول إلى الأمام إلى الأمام، مدام حرب وعزها وتلي، والله ما غبط العالم الحي والميت. أقول لو ما هم لك الله للي، يا ليتني من حرب، يا ليت يا ليت. عاشوا عاشوا يا الله يا رب الليالي والايام، يا المستعان اطلبك يا ذا الجلالي. قام السعد يا رب عنا والبخت قام، والشعر جاله بالصياهد مجالي، حنا هل الشعر الحقيقي والالهام. ما عليكم زود، حنا هل الشعر الحقيقي والالهام، مثل الذهب جواهره واللآلي.
الله يعز الدين ويعز الله يعز الدار ويعز الإسلام ويعز بالإسلام روس رجالي حكامنا اللي غير عن كل حكام. عاش الملك سلمان في كل حالي يعيش سلمان الحزم درع وحزام. أبو فهد يسلم بعيد المدالي وولي عهده دام عزه لنا دام. محمد محمد شجيع العيالي أمن الجزيرة من يمنى للشام. درع السعودية رفيع المنالي جيت أفتخر في لابتي بين الأنام. أفخر بربعي من جنوب وشمالي حرب لهم بين القبائل خبر هام. بين القبائل مثل شم الجبالي حرب هالطالات مزحمة الأخصام. حرب الرجال اللي سوات الجمالي حراب ثلاث راك وصفوف الأروام. هذا الصحيح بدون شك وجدالي رجالنا لو ينتحاكم بالإعدام. يافي ولولوية عليها الحبالي وأقرب مثل صاير يلا الباب الأفهام قصة ويشي مع دخيل البلالي. رجالنا لو ينتحاكم بالإعدام. يافي ولولوية عليها الحبالي وأقرب مثل صاير يلا الباب الأفهام قصة ويشي مع دخيل البلالي. دعوتك يا متعب دعوتك يا متعب على الخاص والعام. ألبس نباهة تاج بين رجالي يا بدر يا بدر المهمات قدام. تستاهل الأول كمال وجمالي أنا أشهد أنك يا بدر درع وحزام. يا طيب الرفقة شريف القبالي قدام يا ريف المناعير قدام. معرب ما بين عم وخالي ذترك صدع من حد صنع الشام صاحب سمو والمرجلة والمعالي. قدام يا ريف المناعير قدام. معرب ما بين عم وخالي ذترك صدع من حد صنع الشام صاحب سمو والمرجلة والمعالي. تدحم بصفر يعجب كل مقدام مثل نجوم المرزبة بالعلالي. لهن على صده ترزام صفر لهن بالعرض مضرب مثالي. صفر لنا محافهن كل سوام بالعرض يشدن مدرهم الخيالي. قلب الخصيم يفجر فيها الألغام ألا ويمكن يعتريها الهبالي. زنايهن وجه السع الطير غشام أنا أشهد أنه من دهات العيالي. محط من الرقم القياسي بالأرقام ومحقق الشيء الصعيب المحالي. فعلك يكفي عن جميع التكلام الفعل برهان الفعول الجزالي. ضلعنا اللي هبت محيفات الأنسام يرسي اللي طارت إخفاف الرمالي. الطيب ما هو بس سوالف والأجزام الطيب بالنخوة وطيب الفعالي. والنعم في كل الضباعين الأكرام نطاحت الواجب ترام السبالي. بني عمر بني عمر ما بحر الموجة تليطام وسالم ومسروح الوفا والكمالي. وأنا تفاخر مع شبابهم وعيام في كل ربعي محتمين التوالي وسلامتكم. المشاركة الآن للشاعر عبد العزيز بن سدحان الفريدي فلا تفضل مشكور. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله لا قوة إلا بالله. هذا الحفل الكبير والكرنفال الكبير صراحة إن دل على شيء فإنه يدل على محبة الناس لمعزبنا الليلة وممثلنا. وحنا اليوم شواشين والله أننا فخورين بما نرى وسعيدين بمشاركتنا معكم. ونسأل الله التوفيق لرجل الأعمال بدر الضبعاني ونومسنا وجملنا ولا قصر. المشاركة يقول
يهاج سيهات البيوت الجزيلة انخى الحروف وخلها تنخى الأقلام، لو ما تجمل بي مع الربع ليلة وش حاجتي بك عاد في باقي الأيام. أنت لتوصيل المشاعر وسيلة، دور الشعر ماخوذ من دور الإعلام، وأنا إن كتبته ما كتبت الهزيلة، أحكم بيوت الشعر وأوزانه إحكام، وإن جبت بيت يجيك ما فيه ميلة، أندب بنات الفكر ويجن خدام. واليوم ما بار العميل بعميله، قمت أتخير فيه من وحي الإلهام، الأوله يا أهل الشيم والفضيلة، يا مرحبا ترحيب وافين وكرام، يا مرحبا برجال حرب الأصيلة اللي على الطاولات والعز قيام، ترحيب وافي عد وبل المخيلة، وعداد طواف بمكة وقيام، مداعب الريح الغصون الظليلة، ومحام بالجنحان بالجو حوام، في ليلة عن الف ليلة وليلة تجمعوا فيها ريجيلنا إحشام، لاسم عزيز وكلنا ننتمي له نعتز به ماضي وحاضر وقدام، حرب الحرابة حيبوا هالقبيلة ما تنجبل كل شهمنا ومقدام وادنا. لاسم عزيز وكلنا ننتمي له نعتز به ماضي وحاضر وقدام، حرب الحرابة حيبوا هالقبيلة ما تنجبل كل شهمنا ومقدام واد على العدوان يضرب سيله، ولا الخوي والجار ما هو بمنظام، يوم الزمن ما بين ميله وعيله، وارض الجزيرة خوف وشعوبها اقسام، للحرب كل يسرج عنان خيله، تشريد وشرور وعدوات وخصام، حنا نقف للخصم ما ننحني له، وحنا على ما نشتهي نرغم اقوام، وحنا الجبال حنا نقف للخصم ما ننحني له، وحنا على ما نشتهي نرغم اقوام، وحنا الجبال النايفات الطويله، وحنا الكرام نعد ورجال وكرام، وافعالنا عند العرب مستحيله، ما تنحصر بحروف وتعد بارقام، من ضمنها لو كان ما هي قليله، وافعالنا عند العرب مستحيله، جزلات وكبار وعظيمات واجسام، من ضمنها لو كان ما هي قليله، ما تنحصر بحروف وتعد بارقام، قصه ويشي يوم زبا دخيله، سته علشان الخويه، سته علشان الخوي راحه وشمام، والسابعه مست بهيدينه عليله، انهى الملامه وانخزى كل لوام، وفعل البلالي مات واثر زميله، رده على امه وانجلت عنها الاوهام، وفعل البلالي مات واثر زميله، رده على امه وانجلت عنها الاوهام، لصارت بجيله ولا قبل جيله، لهيب صايرتن على مر الايام، ولقل ما للناس قوه وحيله، كل على حق شجيع اللي قام، واليوم بمنن ما ندور بديله، الله رزق شبه الجزيره بحكام، مذللين الصعبه المستحيله، ومطبقين الشرع واحكام الاسلام، على السعود اللي ولاهم نشيله بصدورنا عن كل حاقد وسوى. سلامتكم. نرحب بكم ضيوفنا الأفاضل، ونبقى وإياكم الآن مع مشاركة الشاعر عبد الكريم البدراني. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اعترض للفكر قاف قمت أديره، والقريحة تو ما ذعذع هواها، ما تبي غير المواقيف الكبيرة، واندعوها حرب مسنون شباها، ما تسابقها الرياح المستثيرة والجموح اللي مسمرت نحذاها، صوت الداعي باسم صقر الجزيرة، والقبائل وجهت يمها أخطاها، وانغدى الصيهد مثل جمر السعيرة، كل قوم في مفاخرها تباها، استخيروا يا هلا الصفرة النظيرة، وابعدوا عن بارق المزنة وماها، استخيروا يا هلا الصفرة النظيرة،
وابعدوا عن بارق المزنة هماها. الغياب أحيان من حسن البصيرة قبل لا تصل العلوم المنتهاها. لا يخطف أبصاركم نول بذيرة، خلوا الهقوة صريح مستواها. قبل تجبر لا تفكون الجبيرة ثم تروح سنونها تاكل جماها. قدمكم شول مثل مشط الذخيرة، هجم تنتسلم يمين اللي قناها. يا بدر هجم تنتسلم يمين اللي قناها، جابها اللي نظرته ما هي قصيرة. ينطق الكلمة ويقف ويحماها، لا عثب المال ما حسب مصيره، واللي قال لي تعجبه راح وشراها. لو عليها سكت الجمع الغفيرة، يدحم التجار عنها ويحداها. لو عليها سكت الجمع الغفيرة، يدحم التجار عنها ويحداها. يا بدر سيرتك ما هي بيسيرة، صفح تملى عيون اللي قراها. اسمك اندحم بها الاسم الشهيرة، نار عز يجذب الطرقي سناها. حط مرقاعك على السبد الضريرة، لا تبين غيظها هذا دواها. وخل حسادك يبيحون السريرة، لا تداريها ولا تكسب رضاها. عالما فيها من الموضوع غيرة، لو ترد هداج ما يقطع ظماها. وابشر بصف يجي من كل ديرة، قوة محد يوقف في نحاها. إن دعانا العلم طولنا المسيرة، وإن طحنا القوم بيحنا خفاها. والجبال اللي مراقيها عسيرة، لا ضربنا الراي فرقنا حصاها. وإن تكبر خصمنا حسنا مريرة، وإن تكابر حبته جبنا رحاها. كم والجبال اللي مراقيها عسيرة، لا ضربنا الراي فرقنا حصاها. انت كبر خصمنا حسنا مريرة، وانت كبر حبته جبنا رحاها. كم نطحنا هجمة القوم الخطيرة، لا انفرت من خلاها في خلاها. وسلامتكم. المشاركة الآن ضيوفنا الأفاضل للشاعر زويد الهويملي، فليتفضل مشكورا. أسعد الله مساكم بكل خير. فالبداية مبارك لأبو عبد الله الكرفان العالمي والجمع الطيب، وباسم حرب يا مرحبا بالجميع. يا قبيلة حرب يسعد لي مساكم، يتقدم للمواقف كل نادر، وبالمجالس بالمجالس كل ما يذكر نباكم. شاش راسي يا الزحزيح النوادر، لا خلا ولا عدم جعلي افداكم. لا خلا ولا عدم جعلي افداكم. عادة الحربي على العليا مبادر، والدول تخشى غضبكم من دهاكم. وبلكم وقت المغازي ما تصادر، افخروا بفعولكم وفعول اباكم. افخروا بفعولكم وفعول اباكم. افخروا بفعولكم وفعول اباكم. الفعول اللي لها ورد وصوادر، وبالصياهد وبالصياهد كل بشارك حداكم. وبالصياهد كل بشارك حداكم. يرهق أخصامه وللطالات قادر، يا هل الصفر الزيان العلم جاكم. للتحدي صاير وارد وصادر، وبدر عراب الصفر حول علاكم. الخبر موثوق من رؤوس المصادر، بدر عراب الصفر حول علاكم. الخبر موثوق من رؤوس المصادر. هاتوا اللي دونكم واللي وراكم،
وافرشوا قدامه البيدة بيادر يتحدى دون الأول ويحداكم أصوى كله معها للطالة بوادر ويوم ربي في يد الحربي رماكم الصياح تولعت يا أهل النوادر والجان مصدقة مثل المحاكم لا حد منكم يغيب ولا يغادر علمنا البيرق علمنا البيرق وزايدها اعفاكم سجلوا بيرق معزي للبوادر علمنا البيرق وزايدها اعفاكم سجلوا بيرق معزي للبوادر اقبلت مثل الغيوم اللي تراكم او كمسيل من الضلعان حادر جنبوا عنها تراها ما تراكم ومن يجي قدامها في قلع وادر صفرنا صفرنا سلطة عليكم من سماكم ولونها كانه بيال الشاي خادر ولا تطولون شعفتها في يداكم ولا تطولون شعفتها في يداكم تقل فوق ظهورها جبال الحنادر واسبال طوال كانها ردون حاكم وروسها روس الزمول اللي تهادر يا بدر من يوم قلنا بدر جاكم واجد اللي حملوها بالتيادر يا بدر من يوم قلنا بدر جاكم واجد اللي حملوها بالتيادر عاد حنا حرب لا يكثر احكاكم ارغى مشيا من عقب المهادر ما حضر لجل نبحث عن رضاكم ان رضيتوا او عسى بالفين حادر السلام عليكم المشاركة الآن ضيوفنا الأكارم للشاعر حمد المخلفي فليتفضل مشكورا السلام عليكم مساكم الله بالخير جميع أولا نشكر رجل الأعمال الشيخ بدر بن عبد الله الضبعاني على ها الحفل اللي جمل ونشكر قبيلة حرب على تواجدها المشرف وهم مشرفين في كل مكان يقول استوى الطاروق للشاعر وجاب النشيد والقصايد بالمواقف خيول مسرجة غن يا قافي ترى الماد والمعنى بعيد أزعل اللي تزعله وبهج اللي تبهجه بين ربعي حرب وقف وماري واستزيد الجبال اللي لهم جاه ومجاد ووجه يا بدر للذود هوبل على طق اللبيد صيهد مني فالمسمى تقدم ورهجه يا بدر يا بدر للذود هوبل على طق اللبيد صيهد مني فالمسمى تقدم ورهجه بالبكار اللي يتشوش عقل الرشيد حمل البيرق على بيرقه تفلجه طيف حان تشرب الغيم وتضد الضديد الخشوم مقوسه والنحور مفججه الغوارب نسع والعظم ما صوره حديد والاذاني خرع والراس كتله مدمجه لا وقفت بجنبها واقف في جال حيد بين دق وبين صفر شناح منتجه لا وقفت بجنبها واقف في جال حيد بين دق وبين صفر شناح منتجه كنه سبحه من الكوك نظمها جويد النواظر ساحره والطبوع مغنجه يوم تعرض للجماهير تختال وتهيد بالوصوف النادرة زاهية ومدججة يوم تعرض للجماهير تختال وتهيد بالوصوف النادرة زاهية ومدججة قايدتهن بنت شيخ تماري كل جيد كل ما شافت لها زين راحت تسهج لجلهن مرخص بوقتك وجهدك والرصيد وكل درب يرفع منزلتهن تنهجه
أنت راسك راس نصوك وتدبيرك سديد، عارف مدخل ذودك وعارف مخرجه. أنت راسك راس نصوك وتدبيرك سديد، عارف إن مدخل ذودك وعارف مخرجه. بالبوادر ندر الزين والنسق الجديد، تقل مركيلك على كبده حاسدك حدجه. شوش يا صقر الضباعين للمجد التليد، ما يسابق قرح الخيل من فيه عرجه. شوش يا صقر الضباعين للمجد التليد، ما يسابق قرح الخيل من فيه عرجه. ايه ندري ما يفل الحديد الا الحديد، والمراكز ما توزع بحسبه الأمزجة والفعول اللي لها الصيت باليوم الشديد. تفرح المطروخ ولا الدويري تزعجه؟ والفعول اللي لها الصيت باليوم الشديد، تفرح المطنوخ ولا الدويني تزعجه؟ سجل اسمك بالمنصات يا الحر الفريد، خل قومه للتصاريح واهل الدبلجة. معك مسروحة المواقف وسالم، ما تحيد من يضاهينا لأطاب وقته نحرجه. معك مسروح المواقف وسالم، ما تحيد من يضاهينا لأطاب وقته نحرجه. يوم صكات المواقف لنا الفعل الأكيد، من اللي جاء في دارنا نكرمه ونحججه. العبوا يا حرب والرأس مرفوع وعنيد، دربنا للفوز بين ولا فيه عوجه. العبوا يا حرب والرأس مرفوع وعنيد، دربنا للفوز بين ولا فيه عوجه. فعلنا تشهد بها الناس ميقاف وقصيد، ما سعينا خلف الإعلام والبهر ونعرض بنحورنا فعل شيطان مريد. ندعسه والضيق ربي بلطفه يفرجه، ونعرض بنحورنا فعل شيطان مريد. ندعسه والضيق ربي بلطفه يفرجه. يا بدر للذود هوب على طق اللبيد، صيحة دمني فالمسمى تقدم ورهجه. وسلامتكم. نرحب بكم ضيوفنا الأفاضل في ضيافة رجل الأعمال بدر الضبعاني، ونبقى وإياكم مع مشاركة الشاعر عوض بن حمدان الشعيلي، فليتفضل مشكورا. مساكم الله بالخير. اسمحوا لي بس بكلمتين وبعدين عندي القصيدة، ما لقيت هلا على المنبر إلا اليوم، وهي سابقة قلب اليوم فازت العام. رفر في غاية التوحيد والإسلام، في ذرة سلمان أخو نور زبون الهية، حاكم من هيبته تخضل الحكام وانزعل تخضل الكورة الأرضية. حاكم من هيبته تخضل الحكام وانزعل تهتز منها الكورة الأرضية، وباسم عبد الله وبدر ولا يهون حزامي. مرحبا باسم بدر، باسم عبد الله وبدر ولا يهون حزام، ربعي اللي طيبهم ميراثهم جدية. مرحبا ترحيب، مرحبا ترحيب وافي واسعد الأيام، يا قبائل الحرب والضيفان والطرقية. مرحبا ترحيب وافي واسعد الأيام، في قبائل الحرب والضيفان والطرقية. مرحبا عداد مسارة الأقلام، وعد مهلت بطرها مزنت واسمية، عند ربع إلا المراجل لابسين وسامي، جالهم بفعالهم مجالهم عرية. أما القصيدة فهي العام فالبليوم فازت، وأنا ما حضرت وعقم ما فازت البل، وأول مرة ألقيها قدام راعيها وبني عمه وهالجماهير، ولا يواخذون يا أهل الصفر. يا أهل الصفر حوزوا على يسار ويمين، خلوا بوادر حرب تمسك سراها، ما ذمكم والله ما أنتم رديين، الناس نعرف طيبها من رداها.
ما ذمكم والله ما انتم رديين. الناس نعرف طيبها من رداها، لكن نهار السبت ما هو بالاثنين حزول احد يعترض في لحاها. لكن نهار السبت ما هو بالاثنين حزول احد يعترض في نحاها. جتكم الزلزل زلزله فالميادين صفرن على البيدات قال نخطاها. جتكم الزلزل زلزله فالميادين صفرن على البيدات قال نخطاها. ما جات عريه ولا جات ندين تسلم يمين النادره اللي نقاها. ما جات عريه ولا جات ندين تسلم يمين النادره اللي نقاها. وحرب الحرايم مع جنبها مغنين اللي مشى قدام واللي وراها. حرب الحرايم مع جنبها مغنين اللي مشى قدام واللي وراها. ويا بدر يا بدر يا عقب الرجال الميامين ادحم وخلى السبت تقطع ظماها. يا بدر يا عقب الرجال الميامين ادحم وخلى السبت تقطع ظماها. ما باتجير غير الربوع المسمين ادحم يا لو ان الصعيب اللقاها. المال عندك ود في موقع الزين وانا ادري انك ما تصعب شراها. المال عندك وانت في موقع الزين وانا ادري انك ما تصاعب شراها. دامك معرب من روس الضبع الربع تلوخ والمعارس اعداها. سلامتكم. المشاركة الان للشاعر مخلد السحيمي فاللي تفضل مشكورا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله يبيض وجيهكم يا حرب من الشرق للغرب. والله يحيي جميع القبائل الحاضرين باسم حرب. والله يجمل حالكم ويبيض وجيه الشعار اللي حضروا قبلنا. الله يحفظكم. يقول يا سلام الله السلام الشاعر من أعماقه والجزال من البيوت النادرة يعشقها. صب من عرق الحمية لين بل أوراق كلمته يتعب عليها قبل لا ينطقها. جيت من دار الحجاز وخطوتي سباقه عند بالي يوم أشوف الطايرها بسبقها. والله إن البحر الأحمر قد سبحت أعماقه لو بحور بن زويبن ما قدرت أطرقها. مير من ديس المنيحها لو لقيت ذواقه سدني عند الرتلية بوها فوقها. جيتكم يا أهل الصياهد والدرر من ساقه دون ربعي حرب حاضر واسهم أزرقها. ما يضيق العبد دايما لا ذكر خلاقه والرجال أهل الشكالها. ربي يموفقها وكل رجلة بلا حمية ودنا بفراقه والضعوف من الرجال الله لا يرزقها. وكل رجل بلا حمية ودنا بفراقه والضعوف من الرجال الله لا يرزقها. يا قبائل حرب وانتم دولة عملاقه وحرب من بين القبائل عزها خالقها خصمنا وقت الملاقى ضاق فيها اخناقه ما معه غير التمنية والعيون اغرقها. والله ان للبوادر كلنا عشاق صفر حرب اللي تنومس كل من يعشقها جابها راس الشجيع. وكل ما لساقه هي العيل الاعتزاء كل الرجال أرهقها. بدر عرفها لا تقدم ما تثنى ساقه ما يتوخر لو تغيب الشمس مع مشرقها. والله إن في الصياهد زاد سعر الناقة والهقاوي في الثريا والجدية علقها بالشجاعة والطناخة والكرم وأخلاقه. والجموع اللي تحدى لا حضر فرقها. أشهد إن في المواقف رجل عنده طاقة انتحارية والخصوم عظامهم طقطقها. من تهور ما له الا حده موس حلاقه دون قاصر في الرجال اللي نبي نفهقها. والنتيجه واضحه والكل شفنا اوراقه. اسمحوا لي لجنه التحكيم ما صدقها. انت ناجح يا بدر والخصم زاد احراقه من نجاح الحفله اللي متعب من السقها. وانت
من هالحين الأول والخصوم الحاقة يا بدر كل المراكز عندنا محققها وسلامتك. شاعر شرفنا من قبيلة عتيبة الشاعر عبد الله بن بندر العتيبي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مساكم الله بالخير جميعا. أبارك الرجل الأعمال بدر الضبعاني ووالده وإخوانه وقبيلة حرب عامة هذا الحفل المشرف. الله يجعلكم على القوة ويجعلكم موفقين إن شاء الله. أما المشاركة نيابة عن قبيلة عتيبة، ذبحت الحائل لطمت العائل. يقول ابتدينا باسم رب البيت نطلب قربه، واحد يكتب ان الحسنة هو يمحى السيء. يالله اني سالك التوفيق لا نبصر به والقبول وطيبة الاخلاق والعفوية. يا شبابة جيت اشجعكم على اليقدر به بنيابة عن عتيبة، جيتكم بعبية. عرف هالقول الجزيل ووجهه تندربه، ما تعنى الا شر وبدر واللي زيه. لا بدا هجس القصيد اللي لجيت احضر به، قربوا لي دلة الرسلان والبرية. القناد اللي قند روسنا ندجر به، حط بن وحط هيل وكثر عويدية. جيت في حبل ابلجن كل المدح يجدر به، ذكر هي جم البيوت الشعر والقافية. أصوك من طيب راسك كلنا نفخر به، لا اعتزدون البكار العزوة الحربية. من يرد السيل لقحة وانتهى عن دربه، يا هل البيرق دقيقة قدموا كرسية. قال طنب الصفر مقلاطن يخلص ضربه، لا أحد يا من شعاع الغار هالجوية. كل صفرة من جسارتها تجي من طربة، ودك كل صفرة من جسارتها تجي من طربة. لقبلت ودك يفرش قدمها زولية، الجريد رقابها والحيها من هربة. سيف خنوره نهر العرض النجدية، ومن قدم طول اسباله طامس انتز عربه. قوس راسم في حدبه كانها الجنبية، غارب كانه مطار وما تنهى شاهربه. والسنام مركبه ربي على الريشية، بيكران كان مصبوب العسل يقطر به. الثمن شيك مصدق ما تجي عرية، البوادر مركز تبغى تظفر به. يا الضباعين احذف البسام بطاقية، وقبلوا منا حماس لاجلكم نشعر به بالنيابة عن عتيبة، جيتكم بعبية وسلامتكم. المشاركة الآن ضيوفنا الأفاضل مع الشاعر فهد بن سعدي المعبدي، فليتفضل مشكورا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله يمسيكم بالخير. نهني أبو عبد الله ونهني أنفسنا بالحضور المشرف. اللي يظلم الليل كل انكف ضيانه، أدنات حاجة على المسرى تسرينا يم العيننا ها
هني عيننا بحلوى النوم غرقانة ويوم العين انشقها اللي مشقينا اللي يصطفق في الضمير وهز وجدانه شينا من تراثنا قمنا وغنينا الشعر بحر به دره بهلول ومرجانه والطيب اللي يجيب النادره فينا وصدري بحر يغرق المركب وربانه في غبته ضاع لا ساحل ولا مينا جاهد الفكر والطروق والحانه وتعب على البيت وانهض به لسوينا واتي بعصم الله أهل الصنف طربانه نوادر ان تجبر الناقد يحيينا في الوافية اللي تعنينا علشانه لولا كبر شانه انما تعنينا واتي بعصم الله أهل الصنف طربانه نوادر ان تجبر الناقد يحيينا في الوافية اللي تعنينا علشانه لولا كبر شانه انما تعنينا مجمل عزوته ومجمل اخوانه بدر السنافي ومذخوره الضباعين يشفق له المدح ووزانه وقيفانه ويمشي على رضاه واللي يرضاه يرضينا ارهمنا النهر والرايح وودانه يحيي مناك يا غيث المساكين من طيب راسه وطيب اسمه وسيسانه جينا على موعده عن بكره تبينا من طيب راسه وطيب اسمه وسيسانه جينا على موعده عن بكرة أبينا وكان التنافس بدا شوطه وميدانه كنا النوم يسبع للصوت تدعينا يا بدر مالك خشير ومركزك عانه وليصاف حملوكنا الليمانينا يا بدر مالك خشير ومركزك عانه وليصاف حملوكنا ألا يمانينا اللي حضرنا وكل جاك برهانه حنا عن الهرج تمنعنا مبادينا مقدامنا اللي يزيح الضلع بمتانه واللي وقف اللزوم الصلفة يكفينا حضر بصفر عليها وسم جدانه تبرى لها حرب والأول يبارينا يهل الصفر موجز النشرة وعنوانه في بيرق ملوكنا لحدنا يضاهينا واللي تسمع بشرب ليس وعوانه حسن مريره وضينا وصلينا يهل الصفر موجز النشرة وعنوانه في بيرق ملوكنا لحدنا يضاهينا ومن هو تسمع في شور ابليس واعوانه حسنا مريره وضينا وصلينا في صهد منيف كل جاك بزيانه وجات القبائل تعزوى وانت عزوينا نجعل كبار الاسامي مالها خانه المجد حنا هو يعرف اسامينا في صهد منيف كل جاك بزيانه وجات القبائل تعزوى وانت عزوينا نجعل كبار الاسامي مالها خانه المجد حنا هله ويعرف اسامينا حرب الحرايب حصون الدار واركانه ريف الطراقي يعز المني خوينا شاوس في نهار عج دخانه في ساعه الموت نقلط ما تونينا اللي يتجود عقيد القوم في عنانه نرخل عنا على خصم يعادينا اللي يتجود عقيد القوم في عنانه نرخل عنا على خصم يعادينا خصيمنا ما يلا من كثرة أحزانه يصفق على الراح راح انحل طارينا جدودنا سطروا فعل سما شانه وليتمع عند حاضرنا وماضينا سبحان من تسجد لها الناس سبحانه وصلاة ربي على المبعوث هادينا يهدينا المجد تقديره وعرفانه ويقبل جباهنا ويقبل يدينا وسلامتكم جميعا. المشاركة الآن ضيوفنا الأفاضل مع الشاعر عبد الرحمن السمين فليتفضل مشكورا. ورحمة الله وبركاته، مساكم الله بالخير جميع. والله يحييكم تحايا المطر باسم بدر بن عبد الله الضبعاني، شيوخ ورجال أعمال ومن القبائل الأخرى من قبيلة حرب، وهذا الكرلفال يطول روسنا ويدل على محبة أبو عبد الله عند الناس. وأنا اللي شفت حرب أقول أنا أفخر وماري وأعتزي في قبيلة حرب.
اللي شفت من بين المواقيف ما قفنا، نجي للمقام المعتبر بالحضور الذرب وننطحم لما تدهر في تكاتفنا. لو يضيق وجه الأرض لازم نحصل درب ويبي يشوفنا اللي كان ما هو بشايفنا. وأقول لفاخر وبالأسامي قلت أنا حربي اسم على هيبة محدن ينافسنا. في محفل اللي على النوماس والطالة، فالفاخر من المديح تشوف من زاله، في ساعة الشدة وفي الموقف الرسمي بشتني ذري وبدر في السم الحالة. اللي مضيف السوا تطويق في الصيهد يجذب سنانارها الطرقي ويعناله. ما قال هذه ترى دعوة خصوصية ولا يوم حول على المشغول جواله، لا بالله إلا جهر في صوتها العالي كنه يعزم الوطن كله على فاله. المرحبا والكرم والجانب اللين متجمعة في بدر تاريخ وسلالة، مشرف دولته ومن أمس الربع بحر من الطيب من جاله اليا جاله. ساق البوادر وجملها وعمقها بالفعل حتى حما بفعولها أقواله. الأصوك اللي من الندر معززها ولا شاور الأعوج ولا شح برياله. هذا كريم كرم يمناه بالفطرة وعن يقل بين العرب شرواه ومثاله. متفرز باليمين اللي لها طولة وعن خير يمناه ما تدريبها شماله. من يهدي البيت والفكسار والناقة يرهي على الطائلة في حاله وماله. أشهد على وقفته ما أقول متمني ولا بدر يفعل وذي أصغر أفعاله. يقدم براس جري وينومس الصفرة اللي طغاها على كبر وتهم فاله. دبس تشوش على هبار راعيها وينطح تغناجها ويحذف دسماله. العسجديات معلون الشفكنه حراق بنن من الخولان فنجاله. بجروم ما تلحق وارقام من تله بنات هرشني غرف الريح بسباله. لا عرضت في المنصات الرئيسية راع الحسد شره وموته وسلاله. قدامها بدر ابن عبد الله الحربي، قدامها بدر ابن عبد الله الحربي ومحازما من قبيلة حرب تبراله. بدر يدريب هلي يدور به رقم عزي في داخل الصالة وفي خارج الصالة. قدامها بدر ابن عبد الله الحربي ومحازما من قبيلة حرب تبراله. يدريب هلي يدور به رقم عزي في داخل الصالة وفي خارج الصالة. لا شلعت وافتنت في زين هاللجنة مع حظ بعين رجلية وخيالة. لا شلعت وافتنت في زين هاللجنة مع حظ بعين رجلية وخيالة. حوامضة يوم دبك الخيل لحجة دقلاتهم من تنطحها برحالة. المجد في حرب ما جبناه بالصدفة ألا فعلا تعيش القوم بظلاله. اليا وقفنا وقفنا وقفت عصمة واليا جلسنا ما نجلس في العرب عالة. السيف والرمح والتاريخ يعرفنا والمفخرة والوفا والصيت والطالة. سلامتكم جميع. نواصل وإياكم ضيوفنا الأفاضل القصائد المعدة لهذه الاحتفالية، ومن بعدها أيضا الأوبريتات المعدة لهذه الاحتفالية وعشاق المحاورة على موعد مع محاورة هذا المساء. مرحبا بالجميع ونبقى وإياكم مع مشاركة الشاعر ماجد بن خريص مشيعلي. السلام عليكم.
شاعر من حرب شاركهم وبادر، وقفته مع حرب داعيها دعاها، حرب لأنه ماس والقوة مصادر عزوتي تشهد لها حتى أعداها، حرب لأنه ماس والقوة مصادر عزوتي تشهد لها حتى أعداها. يوم ما في نجد حكام وكوادر محتمين البل ومرعاها وماها، وعقب ابو تركي جمع شمل الحيادر صارت البل عند من يقدر يشراها. الحقوا معها صهاريج وتيادر، تارد الوايت ويلحقها عشاها، زملهم مصدر سلالات ونوادر عندها العربان ما سكت نسراها. وجايزة من لها للندر تنادر، من غلاها ما تغالينا غلاها، يمها قامت هل الناقة تبادر، كل عزوة ودها تثبت ولاها. ما يفوز اللي مهول المال هادر، تتعب صعب المراكز ما قواها. وبدر بدر شعشع في سمه للصفر بادر، واختفت بعض الكواكب من سماها، روحوا عن شوطهم سند وحادر، شكك أهل الصفر بنظار وكلاها. عن قبيلة حرب شارك بالبوادر، نادر النفخر بمثله وانتباها. عن قبيلة حرب شارك بالبوادر، نادر النفخر بمثله وانتباها، ما دخل شوط ما حد يمه وخادر، أصعب الأشواط من طيبه نصاها. ما وصلهم بدر متسلل وغادر، أوعد أهل البل ينافسها وجاها. حي راسم متعب خصمه وسادر، رجع أصحاب الرها تلع الرهاها، جاب صفر سنها زمل تهادر، من تمره من هل الصنف اكتفاها. فوزها بالشوط بنت له بوادر، صفر حرب الله يسلم من نقاها، علم اللي ما استعد لها يغادر، سماه وقابل الرقم وراها. علم اللي ما استعد لها يغادر، سماه وقابل الرقم وراها، لا يناحينا وهو ما هو بقادر، لا ينافسها ولا يلحق مداها، الخبر من مصدر موثوق صادر، أقبلت غصب على اللي ما بغاها. وحرب دايم ما يحلون المحادر والمعالي مفخرة لمن اعتلاها، نودع الصافي اللي يجيناه كادر، لين الأجواء الصافية يصفي صفاها. وسلامتك. المشاركة الآن ضيوفنا الأفاضل مشاهدينا الأعزاء مع الشاعر فهد بن فارس السحيمي، فليتفضل مشكورا. السلام عليكم، مساكم الله بالخير يا حرب، والله يبيض وجيهكم على الحضور المشرف في حفلة أمثلكم وفالها المراكز الأول إن شاء الله. يقول على الموتر اللي ما هو بلك زيزوف أكسار، سرى بخيالي لين صفيت طبلونه، يا لو ما قهره يمكنه مع الخضير اطار، يا دوب تلزم في طوارف دركسونه، مسند على لازم ما هو رايح مسيار، سرى مع ظلام الليل لونه على لونه، ما اخذ من سواد الليل ولا سواد القهر، اخذ لونه من الكحل في عين مزيونه، صناعه امريكيا حياته بوسط البار، تفنن بصنعه واشهد انها تقن فنونه، له اوصاف وسط المملكه ما تجيك اكثر، له شكل غير مع الحكومة تشوفونه، يشبه جمسن للحكومة على إشعار من يخالف أمر المملكة به يشيلونه، يشبه جمسن للحكومة على إشعار من يخالف أمر المملكة به يشيلونه، لقم تنظم الأبيات واكتب من الأشعار بصوته، يجريني بواحد من الحونة وأنا في مهمة ما أقدر أقدم المعذار، أنا سيف ربعي فالمواقف يسلونه، تقدمت من شان القبيلة ودمي حار، تقادة حماية راسي وجنة جلونه، بعد ثبتوا وقت الصياهد على الأخبار بنفس المكان اللي هل البل يدلونه، تقدم ممثل حرب وأعلن على الأقطار، ترى أشواطكم يا الثمانين مضمونة، تقدم ممثل حرب وأعلن على الأقطار، ترى أشواطكم يا الثمانين مضمونة، تقدم بدر مشاور شريطي وسمساري باري البوشن، كل ربعه
يبارون يسوق البوادر للمنصة السطر وجار بعد ما احتمى شوط التنافس تنادون يسوق البوادر للمنصة السطر وجهار بعد ما احتمى شوط التنافس ثنادونه ينادي هل الصفرة ولا يختفي بستار ينادي وراعين التصاريح يحون زهمهم على شوط التحدي بصوت حار بعد ما سمع منهم كلام يقولونه تقول انه يردد شطر لاشهر الشعار ابن زويبنا اللي كل بوكم تعرفون ترانا على اللي فيه زود الاغانا حار من يزم نفسه يقربونك حل عيون زهمهم على شوط التحدي بصوت حار بعد ما سمع منهم كلام يقولونه تقول انه يردد شطر لاشهر الشعار ابن زويبن اللي كل ابوكم تعرفون ترانا على اللي فيه زوده لغانا حار من يزم نفسه يقربونك حل عيونه يجي بالبكار اللي مجنه عطاوي جار اخذها بشيكن يتعب اللي يعدونه لطبت شناح فارق تلف ترى انظار هو اللي على عرقوبها طش مليون لطبت شناح فارق تلف ترى انظار هو اللي على عرقوبها طش مليونه ما حسب بقيمتها ويدبلها الاصفار العينه سنادن تسبر الغيم ومزونه لجاء للمزاد تروح الاسعار عقبه نار ولو وصل الحلال الندر ياخذ من عيونه ينزح كبار القوم ينزح التجار ما خلى الدراهم في الحسابات مركونه ينزح كبار القوم ينزح التجار ما خلى الدراهم في الحسابات مركونه وهذه عادة الحربي ولو صار مهما صار طبع ربنا حبلبل بوسط مكنونها طبع ربنا حبلبل بوسط مكنونها اخذنا النوادر يوم تنسان بالاعمار يوم قيامها حد من على الروس مسنونه اخذنا النوادر يوم تنسان بالاعمار يوم قيامها حد من على الروس مسنونه اخذنا البكار وبسطو تلم الحلب التار جموع عندنا طحنا لبدهم يذوقونه من تناطحه حرب الدول قصر التذكار على الاخره بالسيف بذنية اللون من تناطحه حرب الدول قصر التذكار على الاخره بالسيف بذنه يتلونه ولي ذكر طاري لا الحياه في ربوع الدار رعاها دبشنا والعدا منه مغبونه تبترت علبل باسمنا زمت المخضار لمن العرب عجزوا من الخوف يرعون تبترت علبل باسمنا زمت المخضار لمن العرب عجزوا من الخوف يرعون هنا بنركد الطايش بشلف تقص اعمار ونبى نطحن حبوب المعادي بطحونا شربنا فنجي للسطر شربت الخمار شربها الولد من قبل لا تطلع سنونه اليامن رهجنا القوم رحمتك يا ستار ما تلقى القبايل عقبنا من يعزونه نخلي جنايزهم ما يلقى لها قبار لغنى ابليس وقام يلعب على قرونه يا حرب الدول تاريخكم ما عليه اخبار وصلتوا مكانا عجزوا الناس يصلونه لو ان الزمان يطول يبقى الكبار كبار واسم حرب فالقمه وثبتنا اركونه والحين حنا بامن وامان واستقرار يدوم الوطن واخواننا ورايح حكمون سلامتك المشاركة الآن ضيوفنا الأفاضل الشاعر بدر بن نزال الوهابي فليتفضل مشكورا الله يمسيكم بالخير والله يحيي الجميع عند حرب ويبيض وجه أبو عبد الله بيتين قبل المشاركة يقول لعزوة بفعالها ترفع الرأس تبين بالماقف وفي ساعة الكرب تاريخهم للمجد والطيب نبراس وزود الوفا معروف في عزوة حرب أما المشاركة يقول يا حرب والطيب منا والفخر حنا يا حرب والطيب منا والفخر حنا جملتنا يا الكفو يا بدر عبد الله لو شان وجه الزمان الشيم ما ملنا يا سيفنا بالمواقف يا الفخر كله لو شان وجه الزمان الشيم ما ملنا يا سيفنا بالمواقف يا الفخر كله تدحم بصفر تغيظ الخصم ويجنر عن نظر لنظرها صار بخله يا حرب حنا هلل بالوين ما كنا في صيحة منيف ولا بالفضة كله ومن قبل لا يعلن ستالين بفينا ترعى الخطر والكلام الجزل في حله ومن قبل لا يعلن ستالين بفينا ترعى الخطر والكلام الجزل في حله حنا على الطيب والطالة ولا زلنا حرب الوفا حرب والتاريخ بسجله
للحمل لا من بركنا للحمل شلنا وكم واحد من سببنا تبدهم غلة واللي هرجنا يرد العلم ما يكنا ونطول ما نقول والأفعال بدلة أفعالنا بينه للناس مجهلنا أفعالنا بينه ونجوم نمطلة يا بدر كم من كفو يا بدر ما يهنى روح شريط الصدر من غبنه يفلة يا بدر كم من كفو يا بدر ما يهنى روح شريط الصدر من غبنه يفلة يا بدر وافي وفعلك صرح نبنى كفيت ووفيت والتوفيق عند الله وسلامتكم. المشاركة الآن للشاعر عبد الله بن فاضل بن قبيل الشدادي فاللي تفضل مشكورا. حرب حاضرها مثل صيت ماضيها تكسب الأمجاد هالحين ومن أول وكان من له عادة ما يخليها عادة الحرب إلى المركز الأول. أنا هجوسي ما يهيضها غلى الجنس اللطيف أنا يهيضني مقام الكفو حي الله نباه شرواص وكم من دون ربعه راس رمح وحد سيف مثل بدر راسني نومس ربعه ويلطم عداه حربيين يشوف المعارك كنها فنجال كيف وليشرب فنجال خصم طار على الراس خواه حربيين يشوف المعارك كنها فنجال كيف وليشرب فنجال خصمه طار على راسه خواه حر على أهل الصفر حول والثقيل أصبح خفيف لخبط جميع أوراقهم واخلف مساره الاتجاه لجل القبيلة يدحم بمتن قوي ما هو سخيف وعروق قلبه من جبل وضلوع صدره من صفاه يمناه لا شاف النوادر تقصيبها نزيف ولا يوقف نزفه لن يتقفها بعصاه اللي يلقى صفر ما معها لا مثيل ولا وصيف من دون هالمليون يحرق فيه ويخيب ثناه ما ينتخله كل صفر طافح نوطا سهيف الريح يلعب في مشاربها ليذعذع صباه رعى النظر لشافها يقول سترك يا لطيف الخصم لا من شافها ينشب لسانه في جماه رعى النظر لشافها يقول سترك يا لطيف والخصم لا من شافها ينشب لسانه في جماه يا منظمين المهرجان أخلول نصيحة دمنيف في يوم 10 شهر 6 والصباح اللي وراه بدر تقدم دون ربعه جعل يفتها الضعيف واقبل بصفر ترهج الميدان وتبيح خفاه صفر على صوت العزاوي والندى تهرف هريف هريف ذيب بمحتديها الجوع ويدور عشاه حرب الحرايب هم جنبها لعرضة قدم المضيف دواهين من نسق داهيت تقدم عندها عن حرب عادوا طاري ربوعي ليطريته يضيف فخر وعز ومجد وفعول تشد الانتباه سلامتكم. المشاركة الآن للشاعر ناصر بن محمد الضبعاني. السلام عليكم مساكم الله بالخير جميع. أشرقت شمس الجزيرة عقب كان الظلام وابتدى عصر جديد ما هو بيت عصر الفضل لله ثم للإمام ابن الإمام وحد الراية وقمنا معه بدو حضر اتحد صف الجزيرة عقب كان الظلام اتحد صف الجزيرة بعد طول انقسام نعمة من عند ربي تبا حمد وشكر وانا شاعر دون ربعة عزوة ثم قام ماني اللي فاللوازم يدور له عذر والتنافس بالصياد على حسب النظام قدمك الميدان والروس تقدح من سطر وانت يا راع البوادر على متن الغمام اقدم بصفر انت حمس الكبود من القهر يا هلا الصفرة ترى ما هي برد وسلام جاتكم صفر ترد المنافس للصفر آلا وايل قسمنا فعل ما فيها كلام آلا وايل ما تبع غيرك أنت يا بدر احتزم بلاط ضبعان حيه من حزام احتزم بلاط ضبعان حيه من حزام قوم من اللي يشوش التارد الموت
ألحم الروس قوم لقبلت ما تعرف الانهزام من تعزوى بالضباعين يبشر بالنصر من قبيلة حرب قوم نظيم ولا الضام تلطم العايل ولا تحسب حسابه الخطر فعلهم مشهود بالسيف قصاص العظام لضربهم مضرابهم بالصميم وبالنحر وقبل لنهي هالقصيدة بقى بيت الختام بيت واحد أبقوله وأنا بيت واحد أبقوله وأنا كلي فخر الأوائل قسمنا فعل ما فيها كلام الأوائل ما تبى غيرك أنت يا بدر سلامتكم. المشاركة الآن ضيوفنا الأفاضل الشاعر علي بن حبيب الجليدي فليتفضل مشكورا. السلام عليكم مساكم الله بالخير يا مرحبا ومسهلا عند من دعاكم يا هلا والف هلا. الخاطر في كلام واجد لكن نبي نختصر من شان ما نخر مع عزيبنا. يقول بديت بسم اللي على العالم بصير الواحد اللي من على العرش استقر من شل خيال اللي مزونه مزابير بمره وبمره لو مر هل المطر شاعر وشعري كانه الجم الغزير وفكري خياله ما يحالي له فكر متوارث الابداع ماني بس تشير تلقى الجزاله فالبحر وانا بحر لجل القبيله يا عذر مالك مصير عندي ولا عندي عن الواجب عذر فالمحفل المعمور والجمع الغفير مشاركين بالسلام وبالشعر في محفل اللي عندنا قدره كبير جينا نشارك حفلكم فخر وقدر ونحذر اللي يلزمه علم النذير من ينذر خصامه عليهم يختصر تريحوا يا اهل الصفر والعلم غير تريحوا واللي يبى الاول حضر قدامكم يا اهل الصفر علم خطير بدر حضر يعني هنا الموت الحمر هذا بدر يوم الليالي تستدير حضر وجاكم يا اهل الصفرة بدر جاكم بندر خصمها ماله مطير مجهزة للمهرجان المنتظر وإن كان تبغى الشور مني تستخير صفر البوادر فائزة وإن تستخر الأول الأول ولا معها خشير وترى السنين القادمة فدها ومر تبغى تلخبط وضعكم من الأخير يلي تحدى والله إنك منتحر تسحق مناظرها أطوال الشناظير خد ثلاث أشبار والمشرب شبر تزهى عليها مطوقات الحذافير طول رقبه جل العظم وسع النحر خرع الاذاني هزعات المواخير سند الغوارب فهقات بالظهر في وصفها تتعب كثير الشواعير في زينها تطغى وبالوصف اتعسر ذود تناسقها لها العالم يثير كل المزايا النادره بالمختصر فنجالكم مشروب والدنيا بخير ما دام ابو عبد الله يسوق الصفر جاب النوادر مثل ضرب البواتير انا اشهد انك يا بدر كنق النظر لجل البوادر ما يحسب المخاسير جملت قبيله حرب والربع ذخر له عزوه اذرم من السيف الشطير بني عمر بني عمر بني عمر له عزوه اذرم من السيف الشطير بني عمر بني عمر بني عمر ذولا حويمض خصمهم ما له نصير من ضدهم في ذمتي ما له نصر من صلب حرب اللي لها الاسم الشهير حلب الحرايب عزوة ما تنقدر ربعي قبيلة حرب نسل المناعير حرب الدول قد ما الخصم تقدح سطر أهل الثلاث اللي عليها التقارير مثبتة عند الملا تلقى الخبر عون الرفيت ولا نحب التقاصير دون الخوي نقدم ولا نخشى الخطر في ضفنا ترعى البكار المغاتير حناها للناقه معكرشت الوبر في ضفنا ترعى البكار المغاتير حناها للناقه معكرشت الوبر نرعى بها روض حمتها الشناكير طياحها يبعد وترتع بالقفر ماني متشعب بالقليل وبالكثير ما دامني حربي فانا كلي فخر سلامتكم. المشاركة الآن للشاعر عمر بن شملان الفريدي فليتفضل مشكورا. السلام عليكم مساكم الله بالخير. يقول الشعر في حرب الحرائب من سنين
الشعر في حرب الحرايب من سنين نقوم في قافه ووزنه ومعناه ونزين أفكاره من الدر تزيين ونهذبه ونبختره وانتحاماه ونجامجاله ما بها واحد اثنين نقلده زين المعاني ونرعاه. الله يحيي روسكم يا الضبعين يلي اعتليتوا في الصروح المبناه منومسين بفعلكم ومتجلين ومكررين المجد والعز والجاه مجد من عصور الأوائل وهالحين ما هو جديد انتوه الحين جبناه. يا أهل الصياهد ما بها يسار ويمين من عارض اللي جات يجزم جزاه جات البوادر تضرب الأرض بالزين زين طبيعي ما هو بلعب شفناه مهيمنة في العرض وسط الميادين تمشي طرب ما هي بتمشي موداه يسوقها اللي ساق روس الملايين لعيونها من طيب راسه ومجناه يبا يجيب الجائزة فوق كفين كفين شفنا فعلها ما جهلناه. يا بدر يا بدر ما حنا والله بعيدين اقدم وتقدم حرب عز ومركاه حنا على الأول كامل معادين ما في عام ما وقفنا واخذناه. حنا على الأول كامل معادين ما في عام ما وقفنا واخذناه. صرنا عقوبة في الصياهد وسكين على تسبود اللي يبون المجراه الله مسلطنا وحنا سلاطين ما في موقف طيب ما وقفناه. افعولنا ما هي بحاجة براهين يشهد لنا اللي فوق ظهرك ويناه وسلامتكم. مسك الختام ضيوفنا الأفاضل والشاعر إبراهيم بن مزن الجابري. السلام عليكم ومساكم الله بالخير وهني قبيلة حرب وهني رجل الأعمال بدر الضبعاني على مشاركة وفالها الناموس ومشاركتي أقول بعد إذنكم يا ضيوفنا والمعازيب شرواكم بمدح ما مدحت الهلامة أبمدح المطنوخ في محفل الطيب رجل الوفا ما حد جهل مقامة معرب الجدين ما به ذريب في الكرم والمرجلة والشهامة هذا بدر يفداه من ورد العيب واللي مثل شرواه ما به ملامة مره المحتاج يلقى الترحيب هذا بدر لا قال يحمي كلامه معروف واخوانه نهار واجيب لجيتهم يجلون عنك الظلامة وإن جيت الربع كفو دون ترتيب طبع الكرم والطيب فيهم علامة عيال عود مجهلوها لجانيب اللي رقب المجد ذروة سنامة يا الله يا رحمن يا عالم الغيب عساه طيب مع رجال كرامة قلت القصيدة ولا وراها مطالب وتستاهل لون المدح يا أهل الزعامة واختامها يا ضيوفنا والمعازيب شرواك وبمدح ما مدحت الهلامة سلامتكم. شكرا لكم ضيوفنا الأفاضل لتشريفكم بهذه الاحتفالية وشكر موصول لجميع الإخوة الشعراء الذين تحفونا في هذا المساء كما نحيطكم علما بأن موعدكم بعد قليل مع الأوبريتات المعدة لهذا الاحتفال ثم بعده عشاق المحاورة على موعد مع محاورة هذا المساء الجميل. شكرا لجميع الإخوة الإعلاميين المتواجدين في هذه الاحتفالية وشكرا أيضا لجميع السنابيين الذين غطوا هذه الاحتفالية وإلى موعد الأوبريتات والمحاورة نترككم في حفظ الله ورعايته والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا إخوان مسيرة البوادر بإذن الله سوف تكون الساعة 8:00 صباحا بإذن الله. مرحبا بالجميع. استخروا يا أهل الصهر النظرة وابعدوا عن برق المزنة وما قدمكم شهلا مثل نشط الذخيرة هجمة تسلم يمين اللي قناها يا بدر سيرتك ما هي بيسيرة صفحة تملى عيون اعتار للفكر قاف انتم تدري
المشام مرتن احذاها صوت الداعي باسم سكر الجزيرة والقبائل وجهت يمها اخطاها والغدا صاحت مثل جمر السعيرة كل قام الفن فاخر هاتباها استخير وقاها للصفر النظيرة وابعد عن طارق المجرى وموها الغياب احيانا من حسن البصيرة قبل لا تصل العلوم المنتهاها لا يخطف بصاركم نوال بذيرة خلوا الحب واصر الحم استواها قبل تكبر لا تفكون الجبيرة كم تلاحظ دونها تكون جماها قد ملكم شالا مثل مشطة الذخيرة هجمة تسلم يمين لقناها جابها اللي قدرته ما هي قصيرة ينطق الكلمة ويا دف وحماها لا عذاب المال ما حس مصيرة واللي قال لي تعجبه راح وشراها ما رعز يجذب الطرق سناها حط مرقعك على الكبد الضريرة لا تبين قيضها هذا دواها حط مرقعك على الكبد الضريرة لا تبين قيضها هذا دواها خل حسدك يبيحون السريرة لا تداريها ولا تكسب رضاها قال من فيها من الموضوع غيره لو تردها الداجمة يقطع ضماها وبشر فنطحنا يقوم بيحنا خفاها والجبال اللي مراقيها عسيرة فضربنا الراية فرقنا حصاها لا تكبر خصمنا حسنا مريرة وانت كبر حبته جبنا رحاها كم نطحنا هجمتي قوم الخطيرة لين فرت من خلاها في خلاها لين فرت من خلاها في خلاها سمرت نحذاها صوت الداعي باسم سكر الجزيرة والقبائل وجهت يمها اخطاها الغدا صاحت مثل جمر السعيرة كل قام الفن فاخر هاتباها استخير وقاها للصفر النظيرة وابعد عن طارق المجرى وماها الغياب احيانا من حسن البصيرة قبل لا تصل العلوم المنتهاها لا يخطف بصاركم نوال بذيرة خلوا الحب واصر مستواها قبل تكبر لا تفكون الجبيرة كم تلاحظ دونها تكون جماها قد ملكم شالا مثل مشطة الذخيرة هجمة تسلم يمين لقناها جابها اللي نظرته ما هي قصيرة ينطق الكلمة ويا قف وحماها لا عذاب المال ما حس مصيرة واللي قل لي تعجبه راح وشراها ما رعز يجذب الطرق سناها حط مرقعك على الكبد الضريرة لا تبين قيضها هذا دواها حط مرقعك على الكبد الضريرة لا تبين قيضها هذا دواها خل حسدك يبيحون السريرة لا تداريها ولا تكسب رضاها قال من فيها من الموضوع غيره لو تردها الداجمة يقطع ضماها وبشر صفن يجي من كل ديرة قوة ما حد يوقف نحاها إن دعانا العلم قوى المسيرة فنطحنا يقوم